جاهز؟ طب يلا بينا. بيبدأ فيلمنا بجون وهو مهندس ناجح وشاطر جدا في شغله، ودي مراته أليسون، وبتبقى علاقتهم متوترة جدا في الفترة الأخيرة. بيبقى هو قاعد في البيت لوحده، فبيقول لها احنا ممكن نرجع تاني زي الأول، فبتضحك وبتقول له اه. هو بيفرح قوي، وده بقى ابنه نسان، وهو برضه بيحبه قوي، لكن هو مريض بداية السكري وعنده السكر. بيوريله اللي هو راسم رسمة لكلارك المذنب اللي كل الناس بتتكلم عنه، اللي قريب جدا من الأرض. بيقعد يلعب مع ابنه شوية وبيطمن عليه وبيقوله ايه رايك في الجهاز الجديد بتاع السكر اللي انا جبتهولك. بيقوله ده مريحني كتير. وبعد كده بقى بيشوف على التلفزيون اللي كلهم عاملين يتكلموا عن المذنب كلارك اللي هو جاي من مجموعة شمسية مختلفة وقريب جدا من الأرض، وهينزل على الأرض وممكن يعمل حوادث جامدة جدا. جاره ده بيقوله احنا جايلك النهارده، بيقوله اه طبعا. ودي مراته بتقول احنا محتاجين طب عصاير، بيقول انا بطبخ. قالت له لا احنا محتاجين عصاير لازم تروح تجيبها. فبيقول لها طيب مفيش مشاكل اروح اجيبها. وفعلا بيروح السوبر ماركت هو ما يبقى معاه ابنه، وبيشوف طيارات كتيرة قوي بتبقى شكلها غريب، بس ما بيبقى فاهم ايه ده. ابنه بيقوله ده كلارك. فعلا بيلاقي ان في حاجه غريبه في السماء. بعد كده مره واحده هو في السوبر ماركت بيلاقي تليفون بيرن برنه غريبه، وبيبص يلاقي هو الوحيد اللي جات له المكالمه دي، مكالمه رئاسيه من امن الدوله، وبيقول له ان انت تم اختيارك ان انت تنجو في مكان تحت الارض امن، وبيقول هنبعت لك معلومات وقت تاني. وبيوصل بقى البيت وبيلاقي إن فعلا جيران عندهم، وبيلاقي كل الأخبار على كلارك المذنب اللي كل الناس تتكلم عنه. بيدخل على مراته بيقول لها أنا جاتلي مكالمة من الرئاسة ومش عارف ايه ده، مش فاهم حاجة. بيقول انت ما جاتلكيش حاجة، بتقول لا. بيروح يبص على التلفزيون بيلاقي ان كلارك نزل في مكان، بيطلع يبص بره البيت بيحس بحاجة غريبة، بيلاقي العصافير كلها بتجري، وبيلاقوا من قوة كلارك اللي وقع الحتة اللي وقعت منه عملت زي زلزال. وبيقولها الموضوع شكله بجد. في مرة واحدة بيلاقي على التلفزيون ان كلارك وقع في فلوريدا حتة منه ودمرت فلوريدا بأكملها. فبيترعبوا كلهم، بيبقوا خايفين كلهم. بيفتح تليفونه بيرن برضو نفس المكالمة الرئاسية، بيفتح بيلاقي ان كمان على التلفزيون ظهر ان هما يبعتوله QR كود لازم يفتحه، وبيقولوا اسمه اللي هو تم اختياره من ضمن اللي هينجوا في مخبأ تحت الأرض أمان. فبيروحوا يحضروا نفسهم بسرعة وبيبقوا خايفين، بيحاولوا يحضروا هدوم ابنهم وهدومهم وحاجات السكر بتاعت ابنهم. بيلاقي ابنه بيبص فوق بيقوله بص، وبيلاقي ان كأن الدنيا بقت فيها حمار فوق، السما بقت لونها احمر. ده جار بيجي يقوله اشمعنى انت اللي اختاروك، اشمعنى ما اختاروش انت بس اللي هتنجح. فبيتعصب عليه جدا وبيبقى متعصب، بيقوله انا لو عرفت اي حاجه مفيده هقولك. فبيقوله طب خلاص، وبيروح له. الست برضه كانت جارتهم بتقعد تقول ارجوك انقذ بنتي معاك، انا عرفت ان هما تم اختيارك. تقعد تهبد على الباب وتقوله طب ما تاخدنيش انا، خد بنتي بس. مراته بتقعد تقوله افرض كان ابننا هو اللي مكان البنت دي لازم ناخدها. فبيقول لها انا لو خدتها هسيبها هناك لوحدها ومش هيرضوا يدخلوها، ما سيبوا عمها احسن. وفعلا بيمشوا وبتبقى السكه زحمه جدا وواقفه، فهو بيرجع لورا وبيحاول يشوف طريق تاني، وابنه بياخد الفوطه لكن بيقع منه الانسولين. وبعد كده بياخدوهم وبيحاولوا انهم يروحوا للمكان اللي هو المفروض يخشوا فيه عشان يركبوا طياره ويروحوا المكان الامن اللي تحت الارض. فبيروحوا يلاقوا الناس كلها عايزه تخش وخلاص، وهو بيقول احنا تم اختيارنا من ضمن المختارين. بيقولوا له فعلا QR كود، بيقولوا طبعا كلامك صح. وفعلا بيخشوا وبيديله كده زي اساور يلبسوها على ايديهم عشان يعرفوا ان هم تم اختيارهم. بيلبسوا كلهم الاساور وبيلبسها لابنه. بعد كده بيخش بيكتشفوا انه جهاز السكر بتاع ابنه مش موجود والانسولين وقع. فبيقولها اكيد وقع لما هو اخد الفوطه بتاعته في العربيه، أنا لازم اروح العربيه. بيروح بيقوله فاضل 20 دقيقة مش أكتر، وأنت لازم تيجي قبل 20 دقيقة عشان تلحق الطيارة. بيقوله طيب، وبيطلع يجري وبيروح لظابط اللي بره بيقوله له معايا السويرة، أخرج بس أجيب حاجة من العربية مهمة جدا وهرجع. وهي بقى بتروح تقول لظابط جوزي طلع عشان ابني عنده داء السكري. فبيقولها انت قلتي ايه، هو ابنك مريض؟ فبيقولها انت ما ينفعش تطلعي على الطياره. بتقوله طب اعتبرني انا ما قلتش حاجه. بيقولها خلاص انت قلتي ممنوع اي حد مريض يطلع على الطياره. فبياخدوها وتبقى خايفه. وهنا جون بيوصل للجهاز وفعلا بيلاقيه في العربيه زي ما هو قال. بيودوها للمسؤوله بتاعتهم، بتقول له ارجوكي ازاي مش هتطلعوا ابني، اعتبري انها كانت عائلتك انت، كنت هتسيبيها كده. بتقول له انا اصلا عائلتي ما اختاروهاش. فبتعيط وتقول لها انا اسفه. وهنا بقى جون وصل ودخل فعلا، بس مش بيبقى عارف مراته وابنه فين. بيقول الظابط ما شفتش مراته وابنه، بتقوله لا ما اعرفش. وهي بتقعد تقول له ارجوكي حاولي تكلمي الظباط انهم يدوروا عليه، انا هديك مواصفاته. بتقوله صعب، بتقولها صعب جدا، وبتمشي وتسيبها. بعد بقى ما جون بيطلع على الطياره وفاكر ان هما طلعوا، بيقولها انت على الطياره، بس هو مش عارف هي فين. مرة واحدة واحد بيشوف الأنسولين، بيقولوا إذا أنت معاك أنسولين، بيقولوا ابني مريض سكري. بيقولوا مستحيل يكونوا طلعوه، أي حد مريض ما بيردوش طلعوه. فبيفهم اللي هما كده ما طلعوش. بيطلع يكب عايز يخرج من الطيارة، بيقعد يهبد لهم يقول لهم انا لازم اطلع. بيقول لهم ما ينفعش، بيقول لهم انا لازم اطلع دلوقتي حالا. ففعلا بيريدوا انه يفتحوا له الباب، وبيفتحوا له الباب وبيلاقي ان الناس اللي كانت بره اللي هم مش مختارين هجموا على المكان كله وعايزين يركبوا الطيارات بالعافيه. والبوليس بيقعد يضرب في الناس برصاص، وبتاع البنزين بيقع على الارض والبنزين بيتكب والناس، والبوليس بيقعد يضرب في الناس.
هو بيقعد يجري عشان يطلع لحد ما النار بتولع من البنزين وطيارة بتنفجر جامد جدا في المكان والمكان كله بيتدمر. بيسأل واحد بيقوله ايوه انا فاكرك، انا عارف، انا افتكرتهم. هما طلعوا مرضوش يطلعوهم مراته وكده، فبيعرف ان هما طلعوا وبيطلع عشان يدور عليهم، ما بيلاقوهمش ومش عارف هو فين. بيرجع على العربية بتاعته بيلاقي ان مراته كاتباله ان هي هتروح لوالدها، فبيفهم وبيبقى عايز بقى يروح لوالدها. بتفضل هي ماشية فبتدخل صيدلية عشان تجيب انسولين لابنها، بتقعد تدور عليه وفعلا بتلاقيه وبتقيس السكر وبتروح تاخد بقية الأدوية. لكن فجأة إرهابيين بيدخلوا على المكان وبيقعدوا يضربوا رصاص وكل حاجة. بتبقى خايفة قوي هي وابنها وبيموتوا واحدة. بتلاقي واحدة قدامنا معاها مسدس، بتقعد تقول أرجوك ما تجيش جنبي، وبيسيبها فعلا تخرج. وبتخرج بتلاقي ناس بتقول لهم أرجوك خدونا معاكم، فبيرضوا وفعلا بتدخل معاهم العربية وبتقول لهم على الطريق، فبيقولوا انت ناحيتنا، فبيقول لهم ماشي هنوصلكم. وهنا بقى جون بيحاول انه يوصل لهم بأي طريقة لكن مفيش شبكة لحد ما بيلقط بالعافية، لكن ما بيلحقوش يتكلموا ولا كلمة والتليفون بيفصل. بيلاقي عربية كده فبيقولوا أرجوك أنا عايز أركب، فبيقوله ماشي مفيش مشاكل وبيركب في عربية مع ناس. بيلاقي راجل أسود بيقوله أنت من المختارين؟ راح قال له بس معرفتش أركب عشان ابني عنده داء السكري. ودول بقى بيقولها أنا مش مصدق إن هم مرضوش يطلعوا ابنك، أكيد يعني هيطلعوه، مش هيطلعوه ليه؟ طالما اختاروك يبقى أكيد هيطلعوا ابنك. فبيقول لها أنا هاخد ابنك وأنا اللي هطلعه، وبيطلعها بالعافية ويحدفها على الأرض. وابنها بيقعد يصرخ لكن هو بيزقها جامد وبيحدفها على الأرض وبيقولها اوعدك ان انا هحافظ على ابني. وبياخد منها ابنها عشان معاه السويرة، وبياخد من ايديها السويرة عشان يركب ويروح بابنها ويحاول ان يدخل اي مكان عشان يوصلوا المكان اللي تحت الارض. وهنا بقى جون بيكون قاعد في العربية. مرة واحدة راجل بيقول له انا عايز الاسوره اللي معاك دي. بيقولوا اللي انت بتقوله ده؟ بيقول انا هاخد الاسوره. فبيقعدوا يضربوا في بعض وبيقعدوا يضربوا في بعض جامد جدا. العربيه بتقعد تتهز جامد لحد ما بيتقلبوا كلهم على الارض. وايه لسه في الروح بيمسك الفاس قبل ما هو يموته. تبقى الناس عايز تاخد منه الاسوره باي طريقه، يقعد يهوشهم وبيضرب واحد لحد ما بيدي للراجل في دماغه وبيموت. فبيخافوا الناس. وهنا بقى لسه أليسون مش عارفة تعمل ايه بعد ما اخدوا منها ابنها بالعافية، لحد ما بتلاقي عربية تانية بتقولهم أرجوكوا خدوني لأقرب مطار عشان تلحقوا قبل ما هما يخشوا. لكن هما فعلا بيبقوا وصلوا خلاص. بيقولوا لهم احنا اخترنا اهو، بس انا ومراتي اسورتنا وقعت مننا. ابنها بيقعد لحد ما بيقوله ده مش ابويا وامي، دول خطفوني من ابويا وامي الحقيقيين. فبيكشف فعلا على الاسوره بتاعته بيلاقي ان اسمه مختلف، فبياخدوا منهم ما بيعرفوش يدخلوا. وبيبص يكشف على الاسوره اللي معاه بيقوله انت من المرفوضين ان انتوا تطلعوا. هي بتوصل بقى بتقعد تسال على ابنها، بيقول لها روحي دوري عليه في المكان اللي هم مخصصين فيه الناس التايهه. وفعلا بتروح تقعد تدور عليه مع واحد، تقعد تخش ما بتلاقيش حاجه، بتخش تاني ما بتلاقيش حاجه، بتخش التالت ما بتلاقيش حاجه، لحد ما بتلاقي ابنها وبتاخده وبتبقى مش مصدقه اللي هي شافته تاني. وهنا بقى جون بيلاقي ان كل حاجه متدمره، فبيدخل اي بيت كده قدامه بيشرب ميه وبيولع التلفزيون يشوف ايه الاخبار وصلت ليه. بيلاقي ان اغلب الحتت في امريكا اتدمرت من الحطام اللي نزل من نيزك. كلارك بيكتب رساله لصاحب البيت انا هاخد عربيتك بس اوعدك ان انا لو عشت هرجع لك تاني. وبعد كده بيوصل لبيت باباها، فعلا بيبقى متخيل هي موجوده لكن ما بيلاقيهاش. بيقعد يقولوا ازاي هي قالت انها جايه هنا، وبتبقى فعلا رايحه في السكه وبتتكلم بالتليفون لباباها. فهو بيرد عليها وبيعرف ان هما وصلوا. بيروح لهم فعلا العربيه واخيرا بيلاقوا بعض تاني بعد ما كانوا افتكروا انه مش هيشوف بعض تاني. وهي بتشوف باباها اللي بقاله فتره كتير جدا طويله جدا ما شافتهوش، وبيقول لها احنا لازم نروح بسرعه في مكان 9 ساعات، لو قدرنا ان احنا نطلع دلوقتي اكيد هنوصل له. بيروح يقول لابوها لازم تيجي معانا عشان تتنقذ زي ما هتموت. بيقول له انا مش هسيب البيت بتاعي ده، ومراتي ماتت هنا، انا كمان هموت هنا. بيلاقي كل مدى ان حاجات عماله تزيد وبتحصل. مره تاني هوا جامد قوي بيجي من النيزك، بيروح يلحق ابنه بيلاقيه ان هو كويس. ابوها بيديله شوت جان كده معاه بيقوله خلي بالك من بنتي. وفعلا بيروحوا بيلاقي برضو ان الطريق واقف جدا، وبيقولوا ان في قطر اتعطل وواقف في السكه. مرة واحدة بيسمعوا في الراديو ان في دلوقتي حيطان من نيزك تاني هتنزل جامدة قوي في المكان اللي هما فيه. مرة واحدة بيلاقوا كل حتة عمالة تنزل حيطان من النيزك وكل حاجة عمالة تنفجر. فهو بيحاول انه يخرج بسرعة العربية، وبتبقى النيزك عمال ينزل على اي عربية بيفجرها، والطيارات كمان بتتفجر. لحد ما بيوصل بيقول احنا لازم نخرج من هنا. بياخد ابنه ومراته وبيفضلوا يجروا، وناس تدخل في العربية بتاعتهم والدنيا بتقعد تتدمر. وبيلاقي ان في عربية محروقة وفي واحد جواها بيحاول انه يساعده، لكن النار بتمسك في ايده. بيحاول انه يفوق الراجل وفعلا بيطلعه وبيفوقه، لكن بتكون ايده اتحرقت. بياخد عربية تانية ويفضل ماشي. بيقول احنا لازم نلحق. بيفضلوا ماشيين في طريق، فبيلاقوا انه فاضل 6 ساعات على المكان اللي هما رايحين فيه وهما كده مش هيلحقوا. مرة واحدة بيشوفوا ان في طيارة طالعة من مطار تاني غير هما كانوا عايزين يروحوه. فبيقول لها احنا لازم نروح الطيارة دي، هنركبها بأي طيارة، لو مركبناهاش يبقى مش هنعيش. وفعلا بيوقف بالعربية طيارة وبينزل
السواق بتاع الطياره بيقول له انت بتعمله ده، بيقول له انت لازم تاخدنا من هنا، انت لو ما خدتناش انا مش هتحرك ومش هخليك تعرف تطلع. فبيقعد بيقول له طب على الاقل طب حتى خد مراتي وابني، لحد ما بياخدهم كلهم بيقول له طب خلاص بس ما تاخدش معاك اي شنطه او اي حموله. وفعلا بيطلعوا وبيبصوا من الشباك بيلاقوا ان هم قربوا يوصلوا المكان اللي هم عايزين يروحوا خلاص، لكن مره واحده بتقعد برضو حيطان من نيزك بينزل على جنب الطياره وبيفضل برضو يعمل هوا جامد قوي، فبيخلي الطياره تقعد تتهز جامد، بيبقوا مش قادرين يسيطروا على الطياره، تبقى الطياره خلاص هتقع، تهبط الطياره على الارض، بيحاولوا يوقفوها لحد ما بتدخل في جبل جليدي وبتقف الطياره. فبيحاولوا انهم ينزلوا بسرعه، وهو بيروح بيلاقي ان السواقين ماتوا، والسواق بيقول له امشي بسرعه اركب اي طياره تانية عشان تعيش. فبيسمع كلامه ويلاقي طيارات تانية حواليه، فبيقول لهم احنا لازم نمشي من هنا، لازم ناخدها مشي. وفعلا الناس بتسمع كلامه اللي معاه وفضلوا ماشيين عشان يلاقوا اي طياره تانية لحد ما بيلاقوا مكان بيقعدوا يشاوروا لهم، وفعلا بيلاقوا بتوع جيش وبيركبوا بيركبوا عربيه، وفعلا بيوصلوا المكان اللي تحت الارض اللي هما كانوا عايزين يوصلوا له، وبيقعدوا يقولوا بسرعه عشان خلاص النيزك نازل كامل على الارض وكل حاجه على الارض هتتدمر كمان دقايق، لحد ما بينزل وفعلا كل حاجه على الارض بتتدمر، وبنشوفهم اللي هما رجعوا تاني يطلعوا الارض بعد 9 شهور. وكده يكون الفيلم خلص النهارده. اتمنى يكون الفيلم عجبكم، ما تنسوش لو الفيلم عجبكم تعملوا لايك وسبسكرايب في القناه، وكمان اعمل كومنت كده قولي على الافلام اللي انت عايزها اعملها او على نوع الافلام اللي انتوا بتحبوا اللي انا اعملها، واكتبوا لي كده كومنت حلو عشان يشجعني اكمل. اشوفكم الفيديو الجاي.